I've been independent my whole life. It's like I didn't need anyone, even in my studies. من الاول وانا كنقرا بوحدي، من الاول وانا ما محتاجه شي واحد يقول لي نوضي قراي ولا شي. بالعكس، انا قريت because I شفت ال situation اللي كنت انا فيها، كنت عارفه بان الا ماشي انا اللي قريت، شكون غيقرا؟ كنت واعية بان القراية هي الحل، القراية هي الحل. الا قريت I will have a better position في ال future، غادي ناخذ شي poste زوين. ما كنتش كنفكر واش غنكون ingénieure ولا ما غاديش نكون، ولا كنت كنفكر بان خصني نقرا. Like I had one، كان عندي واحد ال focus على القرايه، خصني نقرا. I really didn't know بان شنو خصني ندير، شنو هو التوجه. حنا اصلا هنا في المغرب ما كاينش توجه، ما كنعرفوش شنو هو التوجه اللي خص بنادم يديرو، ولا عندنا مازال هاد ال secteur هذا very very ناقص. So انا سقطت في السادس because of some family issues. كنتش قريت، ماشي سقطت حيت ما قريتش، ماشي قريت، ولكن I think حتى لو كان قريت ما كنت غندير شي حاجه، حيت انا كنت ماشي average في الابتدائي، ما كنتش average، كنت بالعكس كنت very low، كنت طايحة الارض. ما كنتش كنقرا مزيان، ما كنت مسوقه، حيت كنحاول نتفكر كيفاش انا كنت كنشوف القرايه، كنت صغيره، I don't remember واش ما كنتش انسانه كنقرا، بالتالي ما عنديش في القرايه. So what happened is that that was a turning point. هذيك السقيط اللي سقطتو حيتاش it was out of my will، ماشي زعما ماشي باستطاعتي او لا بغيتش، انا ما كنتش باغا نسقط. واخا في السادسة راه شوية كنبداو، المهم البنات كيبلغوا اكثر قبل من الدراري I think، وحتى سن الرشد، الوعي كيبدا عند البنت اكثر من الدري. هادشي par expérience، I've seen many many guys and many women اللي كتبين بان درجه الرشد كتفاوت على حسب الجندر، وكنبداوها حنا قبل الدراري. المهم هادشي اللي كاين. ف داك turning point وقع تما، كاين في داك السادس. I was like, "What the hell? How did that happen?" كيفاش انا، وانا انسانه كنت كنلتقط بزاف الكلام، انا قريت في مدرسه عموميه، انسانه كنسمع عباد الله اش كيقولوا، كيعجبني نسمع، انا انسانه كيعجبني نسمع انت. فكنت كنتفرج لهادوك ال American movies، كنت كنتفرج ال American movies وانا مازال صغيره. Whenever كيف ما كتجي شي لقطة ما هياش، كندير بحال هكا ولا كنبقى نديرها ولا فهمتيني، نرجع وكنديرها، ماشي باغاش نشوف اللقطه، كنتسنى اللقطة تسالي باش نكمل ال movie because I really was interested in the whole thriller movies و حتى romantic movies اللي فيهم شي plot ولا دوك اللي كيبكي ولا، المهم انا كنت interested. So كنسمع، فبديت كنهضر ب l'anglais، واخا انايا ما كنعرفش نكتب l'anglais، ما كنعرفش نكتب like she، نقدر نكتبها SH و E، نكتب CHE بحال هكا parce que ما عارفاش، اولا نكتبها C نكتبها SHE بحال هكا. ما عرفت، ما كنتش كنعرف نكتب ب l'anglais، كنت غير كنعرف غير كنسمع وكنعرف نهضر بها. Like I know the words, I know the links and I understand when people talk، ولكني ما كنقدرش نكتبها. وكانوا معايا في السابعة الدراري وبنات قراو في les écoles américaines، قراو في ال privé، donc كانوا كيعرفوا كيفاش يكتبوا وقراو، تبارك الله عليهم، vraiment تبارك الله عليهم. وانا كنت كنحس بداك النقص ديال what the hell, I know how to speak ولكن I don't know how to write. فسبعة مازال ما بدينا نقراوها، حنا 3 ساعات بدينا كنقراوها، السبعة يلاه بدينا كنقراوها. ف honestly انا في السابعة كنت عارفه ال potential اللي عندي، كنت عارفه راسي غنقرا، ولكن ما كنتش عارفه راسي بان غادي نكون a topper كاع. I didn't know that I would be a topper, so it was like that. بديت كنقرا، كنجيب good marks في ال maths. واحد الاستاذة ال maths كانت كتحبل شوية الشعره. I don't know why and I didn't know back then why، علاش انتي ما كتبغينيش واخا انا انسانه كنجيب مزيان؟ وتخيل معايا، and now دابا فاش كبرت كنقول تبارك الله، راه واخا كنت ما عندهاش معايا حيت vraiment كانت كتحكر عليا، ماشي كنقول هادشي، كانت كتحكر، انسانه كتحكر عليا. خوله، ايوا شنو درتي الفريد؟ Whenever ديما كتجي عندي حدايا تقول لي ايوا الفريد، ايوا الفريد، ناري شعري كان طالع، anyway ايوا الفريد، ايوا الفريد. انا كنت كنقول هادي مالها معايا؟ وانا كنت ديما انسانه كنت كتحس، كنت كن victimiser راسي. بالتالي انا انسانه كتحس بالحقره وكنحس براسي victimized، وديما انا هي ال victim. في الصغر كنت ديما انا هي ال victim. كوني كنت واحد ال drama queen، راه ما يمكنش. دابا الدراري اللي كانوا كيقراو معايا وداكشي، دابا شحال they reach out to me وكيقولوا لي: يا خويا، you were a drama queen. I'm like, yes, I was. They're right, I was a drama queen. ما كذبش عليكم، والحمد لله تبدلت شويه. المهم، what happened؟ قلت لكم من بعد بديت كنقرا، هذيك السيدة ما كتحملنيش استاذه، ولكن كنجيب عندها مزيان. وهي الدلمه انا واخا كنجيب عندها مزيان، ماشي زعما تنقص لي النقاط ولا، كنجيب 19 ونص. I was like shocked. انا كنت مصدومة من راسي حيت كان اول فرض واقيلا هو ديال ال maths اللي دوزتو. I was like, oh, I have potential. ال maths كنجيب فيه مزيان، 19 ونص، ال physique 16، 17. I saw there was a potential، وانا نقول مع راسي: wait a second, maybe I am a genius, maybe I can do this. هذيك هي الدورة الأولى، جبت 15، 15 قريبة 16. صافي، I was sure بأن there is something is being baked في راسي، شي حاجة، أنا عندي شي حاجة مانيش عارفة شنو هي، حيت أنا راه كنت كسولة. What the hell? What happened? هي vrai، أنا وليت كنقرا. راه مشيتي، أنا كنت في الدار، كنمشي للدار كنقرا، like قرينا ال cours في الدار، كنمشي كنخلط على دوك التمارين اللي كي advice اللي عنده مستوى، اللي عنده 8، عنده 9، اللي عنده، المهم التمارين اللي كيكون في الكتاب كنخدمهم. كنمشي التمارين اللي فيهم كتاب، اللي في الكتاب كنخدمهم. ما عمرني درت السوايع في حياتي. Wait، انا من بعد نقول لكم، ما كانوش سوايع ولكن كانت، المهم it was a bargain، شي حاجة بحال هكا. المهم انا نقول لكم من بعد عليها. المهم، السابعه، الثامنه، التاسعه، ودرت السوايع. في ديك السابعه، في الدورة الثانية، انا عندي وليت زدت كنقرا. يعني كنت كنقرا في القسم وكنقرا في الدار، دابا زدت كنقرا. وكان عندي مشكل مع ال français، كنت vraiment كسوله ال français وما عنديش معاها كاع du tout، ما عنديش معاها كاع بزاف. دابا du tout عليا، ما عنديش مع ال français. So كانت كطيح لي النقطه، جايبه 16، 16 قريب 17، وانا كنقول ما يمكنش انا جايبه 16 قريب 17، يعني نقدر نجيب 17، نقدر نجيب 18، نقدر نجيب 19. أوه. Anyway، فات الوقت، جبت في الثامنه، like بديت كنتحدى انا والدراري، like مع الدراري، مع الدراري. انا ما عرفتش، عندي عقده مع الدراري، عندي ديك ال male complex كان عندي في الصغر ديال ان ما خصوش يجي دري هو الاول، خصني انا نجي الاولى ولا تجي بنت، ماشي سوقي، فهمتي؟ انا كان عندي داك ال male complex بزاف، خص داك الدري ما يجيش، ما يكونش احسن مني. That was very toxic الصراحه. Still, anyway، ف what did I decide to do? It was like conquer ال conquer زعما competition اللي كانت بيناتنا كانت خيبه. It was like good because ما كنديروش لبعضياتنا شي حاجة اللي كنقتلوا بعضياتنا ولا نضربوا بعضياتنا ولا كنضحكوا، ولكن انا كنت سامة في داك السم ديال non، جيش احسن مني، كيبقى فيا الحال لداخل. ما عمرني بينت، ولكن لداخل كيبقى فيا الحال. شنو كنقول؟ غادي كنضغط على راسي باش نجي احسن. الدري ذكي، انا لا، انا خصني ندير، انا انسانه خصني hard working، خصني نخدم باش نجيب. الدري ذكي، كان ما محتاجش الخدمة بزاف. انا كنت كنشوفهم de loin بان هذاك السيد ما كيخدمش بزاف هكاك. وكنت بين داك الاتحاد، داك التحدي، باش من الاتحاد، التحدي ديال في القسم، شكون اللي غادي يجاوب على هذا السؤال، شكون اللي غادي يصوب. الاستاذ فاش كينوضنا parfois، ما كذبش عليكم، I really felt relieved ان كان معايا شي واحد حتى هو قراي، باش ماشي ديما نحصل انايا، ماشي غير انا اللي نحصل. فاش يبغي ينوض شي واحد، ينوض معايا هو ولا ينوض معايا شي واحد، ما علينا. المهم نوض شي واحد، انا ماشي ساقي. كان خصني داك الشخص ينوضني، ينوضو. ف I felt relieved واحد شويه، كنت كنجيبو 19، 19 ونص. المهم صافي، ماشي مشكل. من بعد بديت كتحيد مني داك ال complexe واحد شويه، بديت كنت like he was friendly. عقله عليه، كانت كنيتو المريني. Yeah, he was friendly, very friendly. صراحة he was friendly. كان فيه واحد التكبر ولكن friendly معايا بعدا. كان he was really down to earth and everything. He was friendly وصافي. بدات كتحيد مني ديك، ماشي بدات كتحيد مني من ال complexe، ولكن تجاهه هو بالضبط مبقاش فيا. بقيت كنتحد زعما صافي، when he gets a good mark, I'm like happy for him and I just like, "What did you get?" "Oh, I got better than you." And he's like, "What did you get?" "I got better than you." You were this type of competitive. صافي، ومن بعد في الثامنة جبت 17 الدورة الأولى، الدورة الثانية جبت 18، في التاسعة. في التاسعه. صافي، جبت 18 في الدورة الاولى. الدورة الثانية كاين الجهوي، وانا والمريني هكا. يعني عاقله، واحد النهارات كنا خارجين من الموحد، قال لي: شنو درتي؟ زعما how did you do؟ I said like I think I did really bad، غنسقط. I was like this. انا كنت yes، I know people would hate me. انا كنت داك النوع اللي كنقول ناري غنسقط، وانا ما غنسقط ما والو، بالعكس راه غادي نجيب 19 ولا غادي نجيب 18. و genuinely، والله بغيت واحد الحاجة بغيت نشرحها، genuinely people who do that كاين two types. دوك الناس اللي كيديروها بالعاني مش ما يعرفوك شنو زعما تحت راسك والعين ولا داك التخربيق، وكاين اللي genuinely ما عمرو ثق في راسو انه قادر يدير داكشي. انا ما كنتش كنتيق بانني قادرة ندير. كنت كيجيب لي الله راه انا غير وقف معايا الله وصافي، هو راه وقف معايا الله، ولكن كيجيب لي الله راه بقدرتي قادر، ماشي حيت انا درت l'effort. No، في صغري، في داك الصغر، كنت كيحسب لي like whatever I do is not enough. وهادشي جاي من بزاف ديال traumas، I would never want to speak about them، ديال انني I'm not enough، I'm not enough. وحتى فاش كنت كنقرا كنقول I'm not enough، حتى في القسم كنقول I'm not enough، واخا انا راني topper، like انا الاولى، الثانيه، الا ما كنتش الاولى نكون الثانيه. المهم ديما بحال هكا. ف I felt زعما relieved انني انا وداك الدري ولينا like كنضحكوا على دوك النقاط وداك الشيء. هو يقول لي، المهم هو يقول لي: دابا غتجيبي مزيان خاوله، you always do this، وغتجيبي احسن مني. بحال هكا قال لي: غتجيبي احسن مني. وانا نقول ليه: ولا وتبقاش تقول بحال هكا، ودابا شنو؟ ما خصنيش عليا، ما خصنيش يقول لي بحال هكاك، خايفه. صافي، فات ما عقلتش شحال كان ديال الوقت، بقاش شهر ولا فوقاش كيعلنوا كيعطيو les résultats، وانا نجيب 18 فاصلة كدا و80، قرب 19. صافي، انا بالنسبة ليا كدا و80 كنقول 19، سالينا، sprinkle sprinkle. ويقول لي، وتلاقيت بيه فاش مشينا نجيبو النقاط، يقول لي: شحال جبتي؟ قلت ليه 18 كدا. يقول لي: ناري جبتي اكثر مني. وجاب 18 فاصلة كدا و70 وقيله. قال لي: جبتي اكثر مني. ايوا المهم I was very happy I got that أنا عندي the potential. بالتالي I got it، عرفت بأن عندي potential. Like cinquième عاوتاني كنقرا مزيان، الاولى في القسم ديما، ال maths وداك التخرج. انا كنت انسانه عندي، علاش كنهضر بزاف على ال maths وكنهضر في المواد الاخرى؟ حيت الانسانة كان عندي مع ال maths، كيعجبني ال maths وكندير كنعطي فيه، كنعطي في ال maths، كنعطي في كلشي. انا كنت انسانه براغماتيه، I know بان ال coefficient tel طالع، ال coefficient tel طالع، يعني ال maths، ال physique وال SVT، quoi d'autre؟ ال maths، ال physique وال SVT، شنو اخر كان؟ Yeah، that's it. هادشي اللي كان، يعني اللي كان طالع ال coefficient ديالهم، وال français ال coefficient ديالهم طالع. عارفه راسي خصني نخدم فيهم، خاصني نخدم فيهم. سالينا، ما يهضر معايا حتى واحد، ما يقول لي حتى واحد، غنخدم فيهم. ياك I got a message. غادي نخدم فيهم. فبقيت كنخدم فيهم صراحه، وديما هما اللي كيطلعوا ليا النقطه، والاخرين حتى هما كنجيب فيهم. كاع les matières كنجيب فيهم 17، ما يمكنش نجيب شي حاجه، ما يمكنش نجيب قل من 17. هادشي في 5. دازت الامور vraiment زوينه. الاساتذة كانوا they appreciate me، they love me، they like me، everything. المهم في وين وجيت الاولى في المدرسه، جيت الاولى في المدرسه، جبت 18 في ال cinquième، جيت الاولى وعطوني واحد شهاده، راه مازال عندي. عطوني واحد شهادة و I was really like very happy. عطوني واحد الكتوبه as a gift. I didn't care about them at that time، ما كذبش عليكم. ف I was really happy with all of that. I remember ان ماما جات، like it was her first time ever getting an award اللي ديال بنتها، فكان like داك الفخر بزاف because انا الوحيدة اللي قارية في الدار. ف if you get it، you get it. ف she was very proud. كانت كتهضر مع دوك الاساتذه، وماما مسكينه ما قارياش حتى واحد السادس، ما قارياش، ف she doesn't know. هادو ما كيقولوا ليها شي كلمات وما فاهماهمش، but she's so into it and she's so happy وداكشي. وانا I'm like leave، like letting her be، just letting her be. وما كنتش عليكم، كنت انسانه مريضه في راسي، وما كنبغي حفلات، ما كنبغي سيريمونيات، ما كنبغي حتى حاجه. انا خاصني غير نكون tranquille في الدار، اولا نكون كنقرا، ولا نكون كنتفرج لشي فيلم امريكاني. صافي، هادو my obsessions. هادو هما كانوا: القرايه، فيلم امريكاني، الاخر في الدار. صافي، cinquième، sixième، yeah، sixième سيدي. كان عندنا درت sciences maths. درت sciences maths حيت كلشي قال، حيت الاستاذ كان كيقول لي الا ما درتيش sciences maths بلا ما تبقاي تقولي لي السلام في الطريق. هذا استاذ ديال cinquième. ولا درت brio، درت brio، درت بالراي ديال داك الاستاذ ودرت ال sciences maths. وحيتاش كنت سمعت بان راه الا درتي sciences maths في الاولى باك راه تقدر تبدلها في الثانية باك. صافي، جبت، دخلت الاخر، دخلت ال sciences maths وتيجيني داكشي صعيب. هو اصلا داخله وانا عارفه صعيب، فهمتي؟ وداخله وانت حاطه في راسك بان داك ال maths، ال sciences maths صعيبه. كنت كنقول مع راسي ال sciences maths صعيب، داخله وانا كنقول ال sciences maths صعيب او ال sciences maths صعيبة والاخر. فبصح فاش دخلت لقيتها صعيبة وتلاقينا مع واحد ال prof اللي ما تيقري والو، الله يسمح ليه، ما كيقريش، ما كيقريناش كاع والو، تقول ما كيقريناش وتيدير لك اللعبة ديال فهمتي مزيان ما فهمتيش، I do not care. he was nonchalant من هاد الناحية هادي، nonchalant. المهم say what I want. و داكشي اللي وقع، ال prof كرهنا في حياتنا كلنا، la promo كاملة كانت كتكرهو و la promo كاملة ما كتجيبش مزيان. انا عاقلة على اول امتحان وقال لي جبت فيه 11 ولا كنت غنسخف ليهم تما، قلت لكم كنت ضربك وين كنت غنسخف، كنت غنسخف. and I made one of the best friendships في ديك التام، ماشي تامنه، في ديك ال sixième درت صداقات واعرين. كان فيهم واحد الدري الله يذكرو بخير وواحد ثلاثة ديال البنات وواحد topper كان عندنا مجتهد في القسم، كان شوية crazy man. I like him صراحة، I adore him، he was a good person، sympa، down to earth، everything. وكان ديما تا هو كيقول لك القضية لا لا ما ماشي شي حاجة انايا، he knows that he's good but he كيقولها، عا كيقولها. Qui d'autre؟ of course ثلاثة ديال البنات كانوا عزاز عليا ومازال عندي contact معاهم لحد الان. و حنا في sciences maths كنكونوا اصلا قلال، كنا 13 بنت، 13 بنت اللي كنا، و في 34 واحد، وكان واحد الدري كيضحكنا عماد. المهم everyone كنا clique، كنا كنشكونوا كليكات، كنا vraiment كنمشيو كنقراو في هذيك في المكتبه، كنا كنمشيو على رجلينا، مدينة صغيرة ونمشيو على رجلينا، كنقراو في المكتبه، كنقراو في جرده ديال الواد. المهم حنا كنا كنقراو everywhere، ما كانش كيهمنا. المهم كنمشيو، عرفتي ال friendships ديما اختاروا دوك ال friends اللي يكونوا كيديوكم وكتديوهم the good، زعما الطريق الصواب، yes، الطريق مزيانه. وحنايا كنا sciences maths، du coup كاملين غنكونوا كنقراو، ولكن غير كان خاصنا ديما نجمعوا بعضياتنا باش نقراو، باش اللي ما فهمش، و surtout ال maths. ال maths كان عندنا عقده منه حيت هذاك الاستاذ ما كانش كيقري، donc كان خاصنا ديما شي كيقراو كنقولوا هكا، كنقولوا مع راسنا غادي نمشيو كنقراو، كل واحد يقرا وغادي نجيو نلصقوا بعضياتنا. we used to do that. في ديك الوقيته ما كانش عندي le terme ديال اللصق، ما كانش عندي حتى ال prépa عاد ولا عندي ال terme ديال اللصق. ما علينا. ف فاش وصلت ل علينا، فاش بدينا كنقراو داكشي صافي we improved واحد شويه. قلت لكم قبيلة السوايع we had to، هذاك ال prof وضح حرام جبرنا نديرو دوك بقية ديال ولا بغيتو to improve خصكم تجيو عندي ديرو السوايع. حنا like we felt like we had to do it. مشينا، واحد الدري I consider him as one of my best friends اللي دازو في حياتي، كيقول لي انا ما نديرش السوايع، I don't care. واحد النهار تلقيت داخل معانا، ومشكلة هو المشكلة وعباد الله، المشكلة اننا ما كناش كنفهمو حتى عنده حتى في السوايع، ما كناش كنفهمو عنده، ما كنفهمو شيء. فولينا عاوتاني ما قدرناش، we couldn't. Sorry، غنمشي نشوف هادو شنو بغاو عندي.